النهاردة الاتنين أجازتي زي الحلاقين. باخد كورس على يوديمي، كورس سباحة. خلوني أحكي لكم قصتي مع السباحة. أنا بدأت أتمرن لما كان عندي 9 سنين. كنت ساعتها بكره المية وبكره التمرين. كان المدرب بيتريق عليا طول الوقت. المهم بعد كده بقى كنت بلعب رياضات تانية. لما جت الكورونا في 2020 كنت قاعد في مدينة تانية كذا شهر، وهناك ما كانش فيه أي رياضة ممكن أعملها غير السباحة في البحر بس. وساعتها اكتشفت إن أنا بحب المية جدا. جبت سبينش باتس بطعم الكيوي، طعمها جميل قوي. ودلوقتي هخش الدرس، درس الروس. خلصت الدرس، اشتريت ذرة، كوز ذرة مشوي، ورايح دلوقتي التمرين، حمام السباحة، عشان أعوم. عايز بورد. بورد؟ هو كام؟ عايز اتنين. الاتنين نفس اللون ولا؟ ده في أمريكا اسمه كيك بورد، في مصر بنقول عليه بورد. تمام، يلا بينا. تقريبا في ماتش النهارده، ماتش مهم، بس طبعا أنا معرفش ماتش إيه يعني. أنا لما كنت بتمرن زمان كان المدرب بيقول إيه؟ اضرب برجلك. اضرب يعني إيه؟ يعني هيت أو سترايك. فأنا كنت دايما بحرك رجلي كده كده، وكنت بتعب جدا، بعمل مجهود كبير. بس الكابتن المدرب اللي في الكورس اللي بتفرج عليه دلوقتي هو بيتكلم انجليزي. بيقول ايه؟ بيقول كيك. كيك يعني ايه؟ يعني شوت، زق. فانا لما كنت بعمل كده الموضوع احسن بكتير واسهل وبتحرك بسرعة. يعني اختلاف في الكلمة بيغير كتير.